السلام عليكم، ويا روبلوكس وما بالعمالقة، واليوم راح نلعب لعبة الجليد مع البنات. أنا دخلت وراح ألبس لبس البنات علشان هم كثار وراح يضربوني لما يشوفوني بدون لبس البنات. شوفوا دي حلوة أوي. راح أقتل البنت علشان هي قبل قتلتني أخذت مني فلوسي. تعالي امسكي كفرمك، جلدها وبرضو أكسرها. ناخذ برضو حلو سلاحها أوي. راح أجمدك مثل ما فعلت فيه. تعالي يا سوسة، راح صيدك. بقاشي تحت قليل وتموت. راح اروح لها علشان هي بعدته السلاح ما مو بإمكانه انه يصل لها. شوفون، علشان نجبد السيف ونمسكها نفرمها. إذا بدكم نديروا فيديوهات جديد لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. خلوا لي لون ورصاص. ها فرمته. شفت لي يلي يعبث مع رشاد شو يحصل له؟ راح صيدها. دي ما مو بدها تموت. الفيديو الجاي راح نلعب مع أحمد في ماينكرافت أدفونتير. لكن تتخبرون كيف نلعب ذاك تاع السكين. اكتبوها تحت الكومنتات. امسكوا افرموا. تعال صيدك. لا، توقف برك. شوفي هنا. أوه. افرمك المرة الجاية. حسابك عليه. لحقوا الفيديو ل15,000 لايك. حسب اللعب، علشان انا راح امسك السوسات دي افرمها. نبني السور مو ب10,000 سلي، مو خسارة فيه. الدرج غالي ب3,000. أنا راح اهتم على الأجهزة. أخذ السيف وأخذ برضو سكين. ده بيظهر لي إنه مسالم. بدك تصححني؟ قول. ما تخاف. احنا نكتب له انه ما يخافش. نكتب له ما تخاف. تعال، لا تخف. لا
تخف. لا تخف. تعال نشوف بأي شخصية هو عم يلعب. شكرا لك. امسك أفرمه. بعلم إنه شرير علشان قتلني قبل. محله برضو كبير، أكبر محل هذا تبعه. افتح لي حتى أفرمك فرمي. أنا مسالم. بس عندما يغضبني أحد لا أصبح مسالما أبدا. أين هو؟ تعال أفرمك. مسكوا. شكرا. وراح أفرمه أنا أيضا. أفرم يا ابني أفرم. راح أفرم. راح نعمل تصاحف مع الناس علشان يعطينا أدوات. راح نقول له إنه يعمل دي تبع السيف. دي أنت مو برضه اقعد جلس. برضه بده يضربني. هرب الشرير. لا أنا بحذرك. خذ ده واضربني. اللي بيضربني. تضربني. شفت لي يلي يضرب عشان شو يحصل له. أضرب ذاك. توقف. سيفه مو حلو. أقتلك. قتل يعني قتل. تعال. فرمته. أوه ماي جاد. لازمنا نطور في الآلات. نعمل دي ونعمل دي غالية كتير، يلزمها فلوس. ناخد دي وناخد دي ونصعد علشان نبني سيف من فوق. اسعد. ودرجة هذا سوسة يلزمنا ان نبيعه. تعرفوا هل نستطيع بيعه؟ اكتبوا لي تحت في الرسائل. هذا السلاح إن كان جميلا أم لا. مو حلو. مو حلو. إذا فتح لي باب علشان دفعت عنه قبل. سيفه مرة قوي. نقول إنه يفتح لنا الباب. افتح. تعال افتح. وفلوس. ما بده يفتح. افتح الباب. افتح. والله ظنيته انه تحرك. افتح الباب.
عم يتحرك وما بده يفتح الباب. راح يفتح لي ده مسالم. أنا قلت لك يلزم إنك تعمل صداقات مع مثل الناس دول. يفتح لي، ما بده يفتح. لمست الكهرباء غلط، بده يخش، ما راح تدخل. ولو دخلت راح شفتوا الشي؟ ها شو عملوا؟ ساعدوا. والله إنه شرير كتير، أخذ كل شي. والله إني راح أمسكك أفرمك. انتظرني فقط بعد ثواني. تعال، أنا والبنت عليه. تعال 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 تعال. فلقي سيد. لا لا، ايوه، مرة شرير. سيفها قوي. شوفوا شو بيخرج مني. راح ندمج فيها الأخير. برضو من الأخير. أوه ماي جاد، لزمنا فلوس كتير. أنا لدي محل فقط، ليس لدي شركة. يعني كيف راح أسأل اليوم؟ لزمنا أشياء كتير. شوف، أنا طبطب علشان يفتحوا، علشان أكمل البناء علشان أكمل البناء. أنا جديد في القناة وماني فاعل فيديوهات كتير، لذا اشتركوا في القناة بليز. جربوا على الولد. تعال، امسكوا أفرمه. تعال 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 تعال. جبت ملك الجليد، فرمته. شفتوا كيف قفزوا؟ شفتوا كيف قفز؟ افتح. شكرا. ناخذ ده. سيفه قوي برضه. أريكم كيف يفعل. هاك داعني، نخرج داعني، نعمل لها ديزاين ستالي. مو بدي أصدقاء. نجربه برا علشان ما يموت. نجربه في بيتنا. في أشياء كتير يلزمنا أن نضع هذه الأشياء هنا. مو قلت لكم إنه قوي ويعمل دي؟ شوفوا، الفرمك فرم. تقفزي برضه، تقفزي. تعالي سوسة، افتح لك علشان انتي مثلي. تعال خده. شفتوا برضه مسالمة كانت قتلتني. الأشياء أخذت كل شيء. شريرة والله. آخر مرة، هذه الأولى، باقي لك مرة واحدة وأقتلك.
دخلك مرتين، المرة الثالثة بقتلك علشان انت قتلتيني مرة. يلزم لك انك تموتي. ناخذ الفلوس ونبني الأجهزة. رسأت. ما بدي نجوم، بدي فلوس هدية. برضو بعيد يلزمنا ان نسخر كده. تعالي، ما بدي افعل بك شيء. اخرجي تعالي. خرجك. لا، ببطء. ما ترجعي. لو رجعت راح افرمها المرة الثانية راح ادخلها، المرة الثالثة بفرمها. وبرضو السور غالي يستحق. إزاز. لا، كل شيء غالي هنا. 50,000. أوه ماي جاد، أنا راح أسقط سكتة قلبية. والله إني كنت بدي أفرمك. افتحي لي، أنا فتحت لك. ما بدها تفتح. افتحي لي. شكرا. أصبحت برضو مسالمة، ما راح أقتل. شكرا. باي. أمسكهم أفرمهم. تعال. برضو شرير كتير. أوي. أفرمهم كلهم. غبي. أفرمهم. شوفي شو صار يقتلني بأدواتي. والله إني راح أقتلك. دخلني علشان أقتله. مين فين؟ ميت وحدي. ما بعلم شو صار. 15,000 لايك. لا تنسوا تكتبوا أسفل في التعليقات شو هي اللعبة اللي بدكم نلعبها أنا وأحمد. اللي بدكم نلعب مع أمينة نلعب مع أمينة. أمينة بتضحك كتير. الفيديو الجاي نلعب مع أحمد. الفيديو اللي ورا الجاي رح نلعب مع أحمد وأمينة. الصور برضو غالي كتير. أنا ما بعلم دي تبع إيه. شوفون، تعرفون تبع إيه؟ اكتبوا لي أسفل في التعليقات. أرجوكم لا تنسوا اللايك والسبسكرايب والاشتراك في القناة. بدي 15,000 لايك علشان ننزل فيديوهات جديدة. فلوس قليلة كتير. راح نجمع الفلوس بسرعة. هوب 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 هوب. قفز. أبي. أتمنى إنها تعطينا 5,000 بليز. ناو 1,000 فقط. دي
وين كنت تروا الفلوس معي؟ وين راحت؟ اكتبوا لي في التعليقات ليش بتختفي، علشان انا بدي اخرها. تشوفون اصبحت قرية محلي اكبر محل. أوه. هذا الشخص كبير جدا، لازمنا ان نجمده. جمد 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 ويموت. في لاحق قوي، ناخذ ما لحق. لازمنا ان نسكر المحل من فوق علشان ما يدخل ذاك شرير ويخربها. برضو ما في واحد محله كبير. نشوفوا الأصفر بيجي تبعي، من بعد تبع الأصفر، وبعد تبع الأزرق. رح نطلب من الأصفر إنه دخلنا. أنا دفعت عادي قبل شفتون كان عنده سيف ولا كان عنده سيف. إيه. رح نمسكه أفرمه فرم. تعال افرمك، يعني افرمك. تعال قرب مني شوية وانت راح تتجمد كده. شوف محل برضه كتير، من ولا سلاح ولا اي شي دافع عن نفسه. افتح لي علشان ما اعمل فيه. افتح لي برضه ما بده يفتح لي. افتح لي ما بدك. انت فعلت عن نفسك هذه اللقطة. تعال والله تموت. حركت على الشخصية علشان حبسنا. بيدري انه هو اللي قتلني، انا اللي رفضت شخصية غبي. برضو محلنا اكبر، الباقي صغيرات. برضو ما يجي سطح. ما عندي فلوس والله، انه غالي كتير. انا ما راح بلعب ما بالاميرات برضو. راح العب المرة الجاية في ماب بنتين. مين فيكم بيحب بنتين؟ انا بحبه كتير علشان طريف ولديه قوة خارقة. ما راح اجمع 50,000 ولا حتى بالتهمين، ما راح يجمعها. 15 57,000. انا يبحثوني رئيس جزائر والله. 57,000 100,000 برضو كتير. راح نعمل الأضواء. شوفوا الفيديو الجاي راح نلعب في ماينكرافت، علشان ماينكرافت راح احملها في الميكرو، علشان كمبيوتر تبعي في كاميرا. راح نلعب مع بومبو مو بومبو، احمد اسمحوا لي، احمد وامينة. دول اصدقائي درست معهم من مو جامعة، من الثالثة ابتدائي حتى الأولى متوسط.
فلوس فلوس، بدي 50,000 بدي، وراح نشتري لبس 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 لبس. ما بعرف لبس مثل حقيقي أو مزيف، راح نشوفه معا. أوه ماي جاد يس، ولا إنه حقيقي فروزن. أصبحت مكعبات فروزن. أنا مو بنت، راح أرستع ولا قلش علشان لما يحسبوني بنت ما راح يقتلوني، علشان هم مسالمين مع البنات فقط. راح ندخل عندي تبع البنت دي، راح ندخل تبع البنت دي، ندخل تبع البنت دي ونسرق لها الأدوات، ونسرق الأدوات، ونسرق الأدوات. نسرق الأدوات علشان لمست الليزر. شوفون في شي عم يكسر الأشياء. يفتحلها أول آخر مرة، والله آخر مرة. تعالي ادخلي. خذي الأدوات دي. والله إني نسيت إني رسلت الشخصية. بدها تاخد الشخصية. بدك تصبح فروزن، أنت أصلا بنت. خرجي يا خرجي، ما ترجعي أبدا. شو كده بدك اخرجي، ما دخلك. ادخلي راحت، ادخلي. والله انك خذي الادوات واخرجي. نجمع الفلوس، اتكلم معها. يلزمنا فلوس. شو والله تاكل كأنها طابت. شو حمرا حمرا وكأنها كانت طيب. يا أصدقائي لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، وإن شاء الله راح نعمل فيديو جديد، وباي.